عسلامتكم الناس الكلها في cuisine فوفا، ورجعنا لكم المرة هذيا بوصفة سحرية متاع أعشاب طبيعية بالحق باش نحضروا بها الزيت المعجزة. راهو ما نحكي لكمش الزيت هذايا قديش منافعه قوية على الاخر. قبل كل شيء باش تعملوا لي j'aime وال commentaire، خاطر عندي برشا ما هبطتش فيديوهات، باش تطلعوا لي شوية الفيديو نتاعي ونتبعوا مع بعضنا. الزيت هذايا باش نعملوه مرة في الجمعة، نعملوا bain d'huile في شعرنا، ما تصوروش الشعر كيفاش يعطي حاجة محلاها. باش ناخذوا كليل الجبل، حفنة نتاع كليل، وعود قرنفل اللي هو المسمار يسميوه في بلدان، حبة البركة اللي هو السينوج نحنا في تونس، وعنا الحلبة مع ورقات نتاع راند، ونزيدوا عليها الزنجبيل. راهو المكونات هذه طبيعية ما تتكلفش، والدبوزة هذه تحطها في دارك باش نغموها بالزيت الزيتونة كيما باش تشوفوا تويكا، وتعمل ال bain d'huile هذه مرة في الجمعة ولا مرتين. رانا من الكورونا لتوا بالحق حاسين اللي شعرنا ترشق وشعرنا فراغ وشعرنا صار فيه العجب، صغير وكبير. هذه تنجم تعملوا راهو زيت طبيعي 100%. معناها انا لهنا زدتو زاده مع زيت الزيتونة، زدتو زيت الخروع، وتعبيه في دبوزة وتخبيه في وسط بلاصة هكا ظلام شوية مدة أسبوع وتستعمله، وإلا تنجم تغليه على نار هادية ومن بعد تخليه يبرد وتستعمله مرة في الأسبوع. وصحة ليكم.